السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في إطار الاستعداد للامتحان الوطني سنحاول الإجابة بصياغة سليمة لامتحان وطني 2019 دورة عادية لمسلكي العلوم الاقتصادية وعلوم تدبير المحاسبة إن شاء الله. إذا كما كتلاحظوا المسألة هنا تتكون من جزئين، الدالة G ثم الدالة F. إذا بالنسبة للدالة الأولى اللي هي G نسميها بالدالة المساعدة، هي تساعدنا على دراسة الدالة F. فين؟ في هاد لابارتي هادي فاش كيقول لنا أن بين لا مونوتوني دو F، علما أن F بريم كتكتب أون فونكسيون دو G، F بريم كتكتب أون فونكسيون دو G. إذا إلا لاحظتو F بريم باش نلقاو الدالة لا مونوتوني خصنا لو سيني دو F بريم. باش نلقى لو سيني دو F بريم خصنا نعرف لو سيني دو G. Donc l'objectif de la partie 1 هو en déterminant le signe de G. لاحظوا في آخر سؤال قال لنا نبينوا أن G de X أكبر من واحد، ولكن G de X أكبر من واحد أشنو معناتها؟ معناتها أن G راها ستريكتومون كرواسون. دونك إلا عرفنا بلي G كرواسون ستريكتومون بوزيتيف، إلا عرفنا بلي G ستريكتومون بوزيتيف و إكسبونونسيال بوزيتيف، دونك F بريم راها بوزيتيف، ألوغ راه F راها كرواسون سور D de F. إذا نمروا للتصحيح. عندنا لا بارتي 1 هي الدالة G اللي هي إكسبونونسيال إكس ناقص إكس، من طبيعة الحال معرفة هاد الدالة على R. إذا أول سؤال عندنا هنايا هو كالكولي جي بريم. إذا السؤال الأول كالكولي جي بريم. قبل ما نحسب دائما هاد جي بريم أولا المشتقات ديما نعطي هاد الجملة هادي، قلنا جي إي ديريفابل sur R. Donc, G prime de X كتكتب الدالة exponentielle X moins X، donc le taux prime. إلا كانت عندنا مجموع دالتين فإن المشتقة ديالها هو مجموع المشتقتين، donc exponentielle X prime moins X prime. النتيجة هنا إكسبونونسيال إكس بريم شكون هي إكسبونونسيال إكس والمشتقة ديال إكس هي واحد. إذا هنايا ما فيها باش نتذكرو المشتقة ديال الدوال الاعتيادية. إلا كانت عندنا إكسبونونسيال إكس المشتقة ديالها راه عرفنا هي إكسبونونسيال إكس، مي إلا كانت عندنا إكسبونونسيال إلو إكس المشتقة ديالها قلنا القاعدة هي أو بريم دو إكس فوا إكسبونونسيال إلو إكس. إذا هاد الدالة اللي كانت عندك كتبقى كيما هي، فاش كنضربوها في المشتقة ديال هاد الأس اللي كيكون عندك صافي. إذا كإكزومبل مثلا إكسبونونسيال دوز إكس شكون هي المشتقة ديالها؟ تعطيك دوز إكس بريم، هي هادي هي أو بريم فوا إكسبونونسيال دوز إكس، داكشي اللي كان عندك كتعاود تكتبو تساوي المشتقة ديال دوز إكس راه هي جوج في إكسبونونسيال دوز إكس إكسيتيرا. بالنسبة للدالة الاعتيادية إكس على بويسونس إن بريم شكون هي إن إكس على بويسونس إن موان إن. بغينا نعرفو المشتقة ديال إكس أس 2، إذا كتنزل هنايا جوج و إكس وهاديك جوج نقص منها واحد، شحال بقى ليا؟ واحد. احنا سالينا هي جوج إكس أس واحد اللي هي جوج إكس. مثلا بغيت المشتقة ديال إكس، إذا شكون هو الأس هنايا؟ هو واحد، غادي ينزل لواحد ياك، إكس أس واحد ناقص واحد اللي هي زيرو. شكون هو إكس أس صفر؟ هو واحد، دونك تعطينا واحد في واحد اللي هي واحد. فهمنا؟ إذا هذا فيما يخص الاشتقاق. ندوزو السؤال الموالي، السؤال الثاني أ. إذا عطانا السؤال الثاني أ étudier le signe de G prime. إذا هنايا ها جي بريم لقيناها، دونك شكون هي الإشارة ديالها؟ فوقاش تكون موجبة فوقاش تكون سالبة. إذا أنا بغيت نعرف فوقاش تكون واحد الدالة موجبة ياك فوقاش تكون سالبة. لاحظوا هذا هو محور الأفاصيل كومسا، محور الأفاصيل هو هذا. هذه هي الدالة مثلا جي بريم، هذه هي جي بريم. نفترض أن جي بريم هي هذه، هي افتراض. بغينا نعرفو الإشارة ديالها. باش تعرف الإشارة ديالها شنو خصك لانترسيكسيون، خصك هاد النقطة تعرفها، هادي خصنا نعرفوها. لانترسيكسيون أونتر سي دو جي موان ان إي لاكس دي زابسيس. إلا عرفنا هاد النقطة هادي، دونك عندكم جي بريم هنايا راه أوديسو دو لاكس دي زابسيس، دونك راه جي بريم راها بوزيتيف في هاد الجهة، فعلى هاد المجال راها بوزيتيف. نسميو هاد النقطة هادي ألفا.
من الفا لبلس لانفيني راها جي بريم بوزيتيف، من موال لانفيني حتى الالفا راه جي بريم راها نيجاتيف كما كتشوفوا. لنفترض مثلا الداله جايه هكا، بغينا نعرفوا الاشاره ديالها، اذا كنقلبوا قلنا على لانترسيكسيون. ها هو لانترسيكسيون نسميوه حنايا بيتا. لاحظوا جي بريم هنايا في هاد الجهه هذه فوق المنحنى فوق محور الافاصيل، اذا هنا كنقول ان جي راها بوزيتيف سوغ لانترفال موال لانفيني حتى لاش حتى البيتا، وهنا غادي تكون جي راها نيجاتيف من بيتا حتى البلس لانفيني. اذا الفكره هنايا باش تلقى لو سيني ديال واحد الداله هو خصك بعدا تحل المعادله، هذاك الانترسيكسيون اللي كنهضروا عليه هو الحل المعادله. مزيان، اذا غادي نبداو هنا غادي نقولوا ان جي بريم دو اكس كتساوي 0 تكافئ اكسبونونسيال اكس موان 1 تساوي 0 تكافئ ماذا؟ تكافئ ان اكسبونونسيال دو اكس كتساوي 1. رجعت هاد الواحد لهاد الطرف، دونك تكافئ. هنا شنو غادي نديرو؟ غادي ندخلو الدالة الين. اذا عندنا القاعدة التالية ان الين اكسبونونسيال ا هي ا. لاحظوا الين اكسبونونسيال واحد العدد كيف ما بغى يكون هو هاد العدد نيت. علاش؟ لان الدالة الين هي الدالة العكسية ديال الاكسبونونسيال. دونك الا دخلت الين على اكسبونونسيال دو اكس شنو غادي تولي؟ تعطينا اكس. اذا هنا دائما حيت كتكونوا كتحلوا المعادله ديال الداله الاسيه تبقاو تدخلوا الين، حيت تكونوا كتحلوا المعادله ديال الداله اللوغاريتميه دخلوا الاكسبونونسيال. اذا الا كانت مثلا عندنا الين دو اكس كتساوي بار اكزومبل 1، بنا نحلوا هذه المعادله ممكن ندخلوا الداله اكسبونونسيال. ندخل هنا اكسبونونسيال تولي اكسبونونسيال الين دو اكس تولي اكسبونونسيال 1، دونك تكافئ. وعندنا القاعده ان اكسبونونسيال الين ا هي كذلك ا. هذه اكسبونونسيال الين ا هي ا، و الين اكسبونونسيال ا هي ا، ولكن هذا لا يعني ان هذه كتساوي هذه. مزيان، علاش؟ لان هاد ا هنايا خصها تكون توجور بوزيتيف ستريكتومون، وهنا هاد ا ممكن تكون موجبه ممكن تكون سالبه. اذا هاد النتيجه هذه اللي عطاتنا هاد القاعده الاولى، هاد ا ممكن تكون موجبه ممكن تكون سالبه، ولكن هنايا ديما خصها تكون هاد ا بوزيتيف. علاش؟ لان الداله اللوغاريتميه معرفه على صفر بلس لانفيني. فهمنا؟ اذا هنا غادي ندخلو قلنا الين اكسبونونسيال اكس كتساوي الين دو 1، وهذه راه ديجا عندكم في التعريف ديال الداله اللوغاريتميه، الداله اللوغاريتميه التي تنعدم في واحد. اذا هنايا تكافئ هذه تعطينا اكس وهنا تساوي 1. دونك لونسومبل دي سوليسيون ديال هذه المعادله هو هنا صفر. فهمنا؟ اذا عندي جي بريم دو اكس كتساوي صفر فوقاش الا كان هاد اكس كيساوي صفر، بمعنى ان المنحنى ديال الداله المشتقه ياك كيقطع محور الافاصيل فين؟ في النقطه التي افصولها صفر، في النقطه التي افصولها صفر، والصوره ديال صفر راه كتعطينا صفر. مزيان، لان جي بريم دو زيرو هو زيرو، الحل هو زيرو. هانتوما الا كان اكس كيساوي زيرو، الا عوضتي هاد اكس بهاد الزيرو تعطيك صفر. لو ان حلينا المعادله ولقينا اكس كيساوي واحد تعطيك جي بريم دو واحد هي زيرو، جي بريم دو واحد هي زيرو اكسيتيرا. واخا ندوزو لو سين، حيت بدرس الاشاره قلنا حسب المنحنى، قلنا هذا هو مثلا الفا. كتقول الا كان هاد اكس كاين في هذا المجال، بمعنى الا كان اكس اكبر من الفا غادي تلقى ان جي دو اكس الصوره ديال اكس بالداله جي موجبه، ولكن اكس اصغر من الفا غادي تلقى الصوره ديال هاد اكس بالداله جي سالبه، بمعنى ان موج داله جي راه موجبه هنا وسالبه هنا. مزيان، دونك سي توضع هذا الشرط هذا، سي اكس خديتيه اكبر من هذا الحل اللي كان عندكم صافي، ماشي بالضروري يكون صفر. الا لقيتو هنا الحل هو واحد غادي دير اكس اكبر من واحد، دونك سي اكس اكبر من واحد. دونك غادي ندخلو هنا ليكسبونونسيال. علاش دخلت اكسبونونسيال؟ لان كنقلب على الصيغه ديال الداله جي بريم. الوغ اكسبونونسيال دو اكس اكبر من واحد، دونك اكسبونونسيال دو اكس ناقص واحد راه اكبر من صفر، سيتادير ان جي بريم دو اكس راها موجبه. الا كان اكس موجب جي بريم لقيناها موجبه، دونك
النتيجة أن جي بريم بوزيتيف اي دونك هنايا غادي نزيدو هنايا اي بوزيتيف سيغ المجال. شكون هو الحل ديال المتراجحة اكس أكبر من أ؟ الحل ديالها هو اس كيساوي أ بلس لانفيني. نتوما وحدو راسكم هنايا هي مع أكبر، إذا كانت عندكم أكبر كتبع بلس لانفيني صافي. كانت عندكم اكس أصغر من أ، شكون هو الحل ديالها؟ الحل ديالها هو من موال لانفيني حتى لأ. إلا كان عندكم أكبر كتكون هنايا في هاد الجهة بلس لانفيني وكتزيدو داك العدد قبل منها ها هو، ولا كان عندكم أصغر كتبداو من موال لانفيني وتبقاو طالعين حتى لهاد أ صافي. إلا كان أكبر كتبدا من أ وتمشي حتى لبلس لانفيني، إلا كانت أصغر كتبدا من موال لانفيني وطالع أ. مزيان العكس. دونك سيغ زيرو شكون هو أ هنايا هو زيرو، زيرو بلس لانفيني، الدالة هنايا راها موجبة. إي دو ميم فاسون قلنا جي بريم غادي نلقاوها سالبة، جي بريم اي نيجاتيف سور موال لانفيني زيرو. ها حنا سالين. هذا هو الإشارة ديال الدالة جي بريم. نمشيو دابا للسؤال الموالي وهو كالكولي جي دو زيرو. واخا دونك جوج بي. اشنو عندنا هنايا؟ جي دو زيرو غادي تجيو تعوض. شكون هي جي؟ هي اكسبونونسيال زيرو ناقص زيرو. اكسبونونسيال زيرو هو واحد. هذاك الواحد اللي راه مطلوب هو هذا. هذا الواحد دابا اللي حسبنا راه هو هذا الواحد اللي قال لنا هنايا. Puis dresser le tableau de variation de G. Le calcul des limites aux bornes G. لاحظوا الصورة ديال صفر بالمشتقة هي زيرو، والصورة ديال صفر بالدالة جي هي واحد. هنا عاوتاني كنلاحظوا أن الصور بقات كتزايد تزايدية. إذا انطلاقا من جدول التغيرات اشنو كيبان لنا؟ كيبان لنا أن واحد إيتان إكستريموم بمعنى قيمة قصوى في هذه الحالة. قلنا دونك السؤال الأخير هنايا بالنسبة للجزء الثاني هو السؤال سي montrer que G prime supérieur ou égal à 1. Là on déduire donc هنايا غادي تكون 3 de C. On a 1 est une valeur minimale. Donc, minimale de F sur R. Donc, quel que soit, est-ce que ça dit minimal, quel que soit X appartient à R, كيف ما خديتي هاد X من R راه الصورة ديالو باغ جي، راه الصورة ديالو بالدالة جي دو إكس ديما كتكون كبر من أو كتساوي هاد واحد. إذا حنا بينا أو استنتجنا الاستنتاج ديالنا. إذا هادشي كامل كل سؤال هنايا على 0.5. كيما كتلاحظوا كلشي واحد، كلشي هنايا واضح، ما كاينش شي حاجة اللي هي تري ديفيسيل. إذا ندوزو للحل ديال التمرين الأساسي اللي هي لا بارتي 2. بارتي 2 عندنا لا فونكسيون ici f de x كتساوي x plus 1 exponentielle moins x plus x plus 1. Ici x moins 1. X moins 1. Voilà. S de f sa courbe représentative dans un courbe orthonormé. إذا السؤال الأول غادي يكون حول البرونش انفيني أو فوازيناج دو موال انفيني. إذا السؤال الأول الهدف ديالو هو نحددو البرونش انفيني. إذا لاحظوا انطلاقا من هنايا هانتوما هاد 0.5 عاطيها لينا، عطاها لينا تقريبا معطية. حسبنا النهاية ديال اف دو اكس في موال لانفيني، قال لنا نبينوها أنها موال لانفيني، وقال لي كالكولي لا ليميت دو اف دو اكس على اكس فوازيناج دو موال لانفيني. مزيان. من بعد قال لك انتربريتي جيومتريكمون لو ريزولتا اوبتوني. إذا في هاد الحالة هادي راه ديجا معطية، دونك 0.5 ربحتها. هادي نتا إلا لقيتي فيها عدد، لقيتي فيها صفر، اشنو غادي تقول؟ غادي تقول برونش بارابوليك فيغ لاكس دي زوردوني صافي. لقيتي فيها بلوس لانفيني أو لا موان لانفيني، بلوس لانفيني أو لا موان لانفيني، غادي يكون
دونك إلا لقينا هنايا زيرو غادي نقولو برونش بارابوليك فيغ لاكس دي زابسيس، لقيناها بلوس انفيني ولا موال انفيني غادي نقولو انها برونش بارابوليك فيغ لاكس دي زوردوني. هادشي اللي غادي يكون من طبيعة الحال هنا. إذا نحسبو النهاية في موال انفيني. دونك 1 A la limite de f de x au voisinage de موال انفيني تساوي أول حاجة خصك ديرها هي لا ليميت، ومتبقاش تكتب هنايا ايكيفالونس، كاين اللي كيكتب هنا ليكيفالونس ومعرفتش علاش. دونك لا ليميت تكتب الدالة كاملة قدامك x بلس 1 اكسبونونسيال موان x بلس x موان زان. تري بيان في موال لانفيني. إذا تساوي، إذا لاحظوا هنايا غادي نعوضو، إلا عوضنا هنا بموال لانفيني غتعطينا هادي موال لانفيني، ها هي موال لانفيني اللي هنايا. تعوضنا هنايا بموال لانفيني، ها هي موال لانفيني في هادشي كامل، هذا موال لانفيني. عوضنا هنا بموال لانفيني، موال لانفيني والموان شنو تولي؟ بلوس لانفيني، اكسبونسيال بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. إذا بلوس لانفيني فوا موال لانفيني هي موال لانفيني، وزدناها موال لانفيني هي موال لانفيني. دونك أنا غادي نجي وندير كتساوي موال لانفيني، بقى لينا التعليل كا، ولكن باش تبقى تعوض وتكتب داكشي معوض لا، صافي. حسب النهاية حتى تلقاها، أولا راه عطاها لينا هنايا أصلا. تعالى ودير لنا غير التعليل كا لا ليميت دو إكس موان زان كتساوي موان لانفيني، هادي من جهة، اي لا ليميت دو اكسبونونسيال موان إكس في موان لانفيني كتساوي بلوس لانفيني، اي لا ليميت دو إكس بلوس أن كذلك راه هي موان لانفيني فاش في موان لانفيني. حنا سالينا هاد الجزء 0.5 ربحناه. من بعد نحسبو النهاية ديال اش ديال اف دو إكس على إكس، لا ليميت de f de x sur x au voisinage de moins l'infini كتساوي la limite de x plus 1 exponentielle moins x plus x moins 1 وقسم كامل هادشي على x في موان لانفيني. إذا هنايا غادي تخدم الخاصية اللي كتقول لنا a زائد b على c هي a على c زائد b على c. لاحظوا a A زائد B على C هي A على C زائد B على C. وغادي نخدمو من بعد هنايا إلا كانت عندنا واحد الدالة كتكتب على شكل A B الكل على C هي A على C في B. هادو بجوج غادي نخدموهم، دونك هادو راه علاقات قريناهم ديجا من الكاتريام. إذا تساوي لا ليميت دو إكس بلس 1 اكسبونونسيال موان إكس، هادي هي A اللي عندي مقسومة على إكس بلوس x موان 1 الكل على x في الموال لانفيني. صافي. من بعد اشنو غنديرو؟ هادي هنايا a في b على c، دونك نديرو هادي a على b في c تساوي لا ليميت x بلس 1 على x ياك فين في اكسبونونسيال موان x بلوس x موان 1 على x في الموان لانفيني. إذا النتيجة دابا هادي شحال هي النهاية ديالها؟ هادي نهاية الدالة الجذرية. نهاية الدالة الجذرية في موال لانفيني في بلوس انفيني شنو كنديرو؟ نهاية الحدين اللذين لديهما أكبر أس. دونك غادي ندير هنايا نهاية إكس على إكس، غادي نختزل بإكس تبقى ليا واحد، هادي غادي تعطيني واحد. إكسبونونسيال موال لانفيني تولي إكسبونونسيال بلوس انفيني، دونك هادي كاملة غادي تعطيني بلوس لانفيني. مزيان. هنا إكس ناقص واحد على إكس، هادي دالة جذرية كذلك النهاية ديالها هي واحد، دونك هادي تعطينا كاملة بلوس لانفيني. وغادي نرجع ندير التعليل كا la limite de x plus 1 sur x au voisinage de moins l'infini هي la limite de x على x au voisinage de moins l'infini اللي هي واحد، et la limite de x moins 1 على x في الموال لانفيني كذلك غادي نلقاوها هي واحد بلا مين فاصون كيما درنا هنا، et limite exponentielle moins x هي بلوس لانفيني في الموان لانفيني. إذا لاحظوا لقينا اف دو اكس على اكس بلوس لانفيني، شنو غادي نقولو هنايا؟ برونش بارابوليك فيغ لاكس دي زوردوني. إذا غادي يكون هنايا فيغ لاكس دي زوردوني. ألوغ
إذا هنا السؤال 1 B. Donc C de F admet une branche parabolique vers l'axe des ordonnées. مزيان. إذا المنحنى هنايا غادي يكون داير بحال هاد الشكل، غادي يكون المنحنى وفوازيناج دو مول لانفيني غادي يكون داير بحال هكا، هكا ولا هكا. شوفوا هادي تتحسب الرتبة واش تناقصية الدالة ولا تزايدية، من بعد غادي نعرفو. إذا ندوزو للأسئلة المتبقية. السؤال الثاني كذلك، السؤال الثاني غادي يكون البرونش انفيني وفوازيناج دو بلوس لانفيني. إذا السؤال الثاني A. Calculer la limite de f de x au voisinage de plus infini et la limite de f de x ناقص x ناقص 1 au voisinage de plus l'infini. إذا هنايا في نظركم شنو غادي نلقاو؟ هنا في الغالب حيت غادي نحسب هادي غادي نلقاها صفر، دونك غادي تكون ديما حيت يعطيك f de x ناقص دالة راه في الغالب غادي تلقاها صفر، وحيت تلقاها صفر لانتربريتاسيون جيومتريك غادي تكون droite asymptotique، بمعنى أن السي دو اف تقبل مقارب مائل. صافي asymptote oblique l'équation y كيساوي ax plus b. ها هي ax plus b هنايا هي ناقص 1. دونك اون باس. هنايا النهاية من طبيعتها غادي تلقاها بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. قلنا لا ليميت دو اف دو اكس au voisinage de plus l'infini كتساوي لا ليميت de x plus 1 fois exponentielle moins x plus x plus 1, x moins 1 au voisinage de moins l'infini plus l'infini اللي كتساوي لا ليميت. لاحظوا هذا النشر هذا التعميل غادي نشروه، تعطينا لا ليميت دو x exponentielle moins x plus exponentielle moins x plus x moins 1 au voisinage de plus l'infini. Donc تساوي. إذا الخاصيات ديال الدالة الأسية وعلى بد خصك تكون جاي بهم الامتحان الوطني. لا ليميت دو اكسبونونسيال دو اكس في البلوس لانفيني هي بلوس لانفيني. لا ليميت دو اكسبونونسيال دو اكس موال لانفيني هي زيرو. صافي. دونك هادي عطاتنينا القاعدة اكسبونونسيال موال لانفيني راه توجور زيرو. صافي. هادي عطاتنا القاعدة ديال اكسبونونسيال بلوس لانفيني توجور زيرو، ماشي بالضرورة يكون هنايا اكس. صافي. الثانية القاعدة الثانية اللي عطاتنينا لا ليميت دو اكسبونونسيال دو اكس على اكس في بلوس لانفيني هي ياش؟ هي بلوس لانفيني. هنا تعطاتنا القاعدة ديال اكسبونونسيال بلوس لانفيني على بلوس لانفيني، دونك هي زيرو، تونفير زيرو. مزيان. هنا القاعدة الموالية هي لا ليميت دو اكس اكسبونونسيال دو اكس في الموال لانفيني. في الموال لانفيني كتعطينا كذلك زيرو. علاش؟ دونك هنا تعطينا القاعدة أن موال لانفيني مضروبة في اكسبونونسيال موال لانفيني هي ماذا؟ هي زيرو. إذا هذه غادي نحتاجوها. إذا تساوي، لاحظوا إلا عوضنا هنا في بلوس لانفيني اكسبونونسيال موان بلوس لانفيني هي اكسبونونسيال موال لانفيني. اكسبونونسيال موال لانفيني إلا ضربناها في موال لانفيني اش عطاتنا؟ زيرو. ولا ضربناها في بلوس لانفيني بمعنى نضربوها هنا في موان بلوس لانفيني سيتادير موان لموان. مزيان. هادي إلا عوضتو هادي تعطيكم بلوس لانفيني هكا. لاحظوا تعطيكم بلوس لانفيني اكسبونونسيال موال لانفيني كوم سا. وهادي ما عندكمش نتوما في القواعد، ما عندكمش هنا بلوس لانفيني، عندكم موال لانفيني. إذا شنو غادي ديروا لهاد بلوس؟ غادي ديروا لها موال لانفيني اكسبونونسيال موال لانفيني كوم سا. وهادي كتعرفوها هي زيرو، وموان زيرو هو زيرو. مزيان. دونك هادي زيرو، من بعد غادي نديرو التعديل. هادي شنو غادي تعطينا؟ كذلك زيرو. إذا هنايا راني عوضت ماشي مشكل، وهنا إلا عوضنا هادي تعطيكم بلوس لانفيني. إذا النتيجة هي بلوس لانفيني، كار النتيجة كار لا ليميت دو
x exponentielle moins x au voisinage de plus l'infini كتساوي la limite اللي بغا يفهم هنايا نديرو تغيير متغير la limite de moins t exponentielle t au voisinage de moins l'infini وهاد t exponentielle t في moins l'infini هي زيرو دونك تعطينا موان زيرو اللي كتساوي نيت زيرو مزيان et la limite de exponentielle moins x plus l'infini غادي نديرو كذلك تغيير متغير نوضعو هذا هو t دونك تولي la limite de exponentielle t ولاحظوا كان عندنا x تنفير بلس l'infini دابا t تنفير كوا تنفير موان l'infini اذا وهذه راه عندنا قاعده هي زيرو مزيان اذا ندوزو عاوتاني الحاله الثانيه la limite de f de x moins 1 في البلوس لانفيني الى عوضنا اذا في نظركم هنا شنو غادي نلقاو من طبيعه الحال زيرو اذا لا ليميت f de x نكتبها كامله x بلس 1 اكسبونونسيال موان x بلس x بلس x موان 1 موان هادي اللي تعطات لينا اللي هي موان x موان 1 في البلوس لانفيني تساوي لاحظوا هاد العدد هاد ليكسبريسيون هي هاد ليكسبريسيون عندنا هنا موان دونك غادي تمشي هادي مع هادي تبقى ليا لا ليميت ديال x اكسبونونسيال موان اكس نشرنا زائد اكسبونونسيال موان اكس فاش في البلوس لانفيني هادي عطاتنا قبيلة زيرو وهادي عطاتنا كذلك زيرو اذا النتيجة هي زيرو دونك الاستنتاج دابا الاستنتاج اللي هو جوج بي كاين لانتربريتاسيون géométrique l'interprétation géométrique de résultats obtenus غادي نقولو دونك C de F admet une symptote oblique l'équation y égale quoi اذا y égale كتهزو هادي كامله تحيدو غير هاد الناقص وتهزو هادشي كامل دونك كتساوي x موان 1 اذا لا داعي باش نديرو الاقواس صافي symptote oblique d'équation y égale x moins 1 au voisinage de plus l'infini اذا حسبنا هنا النهايه بلس l'infini دونك غادي تكون هنايا au voisinage de plus l'infini اذا نتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا لا فيديو المجي ان شاء الله غادي يكون حول الاسئله المتبقيه لهذه المساله. السلام عليكم ورحمه الله.